Nous sommes l'honneur de l'Algérie. بوتفليقة أو يحيى حكومة إرهابية. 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 Le Bouteflika, c'est le Mugabe. À la différence, Mugabe, il a le choléra. Chez nous, la corruption, c'est ça le choléra. L'argent, c'est ça le choléra en Algérie. Le message, Monsieur Zerhouni, Monsieur Bouteflika, Monsieur Ahmed Yahya, Monsieur Belkhadr, Wallah, mais la qualité Monsieur Zerhouni, Bouteflika, Ahmed Yahya, Belkhadr, vous êtes le déshonneur national. Vous êtes la honte du 3e millénaire. Vous êtes l'incarnation de la lâcheté. Vous êtes le déshonneur national. Vous êtes la honte du 3e millénaire. Et vous êtes l'incarnation de la lâcheté. Quant à nous, quant à vous, quant à nous, nous sommes la génération de l'espoir. Nous sommes l'emblème de la dignité. Et nous sommes les forces de l'avenir. On fait... محاكمة المناضل السامي نضال كريم طاب. واش من الإحساس تاعك واش تمنيت؟ أنا الحرية عندي ماهيش شعور، على بالي اعتقاد، إيمان، يقين. La liberté chez moi, c'est une conviction, c'est un engagement, c'est une certitude. Et par conséquent, tout mon être, حياتي، تفكيري، عملي، نضالاتي مبنية على هذا الاعتقاد وعلى هذا اليقين. أنا مطمئن. أخي وصديقي والرفيق النضال والصراع كريم قادر على أن ماشي يحرر نفسه، هو قادر على أن يحرر الآخرين أيضا. أهم شيء هو مش بيحرر نفسه لأنه هو حر، ولكنه سيعمل أيضا على تحرير الآخرين. ونحن هنا اليوم ربما كجزء من شعب، ولكن تعبير عن إرادة تاريخية في الحرية، مش في التحرر، في الحرية. في تاريخنا الطويل فيه رجال ونساء وعباقرة وأبطال دائما قاوموا، ولكن للأسف الشديد كلما نصل إلى مستوى تحقيق مبدأ الحرية إلا وتحدث هناك انتكاسة ونتنازل عن الحرية. Ça me rappelle rapidement, يعني راك ça me rappelle André Gide dans L'immoraliste. Il est plus facile de se libérer, mais il est plus difficile d'être libre. Nous sommes des hommes libres à condition qu'on transforme notre sens de l'engagement, de la résistance, de la libération en liberté. احنا يقولوا اما امازيغ الناس كلها متفقه على اساس انهم نظام ليبر. Je me pose la question et je vous la pose. Quand est-ce que depuis 30 siècles on a été réellement des hommes libres? Il faudrait passer d'une représentation mentale de la liberté au principe de vivre, c'est-à-dire de faire de la liberté un atout de changement permanent, un atout de fondation d'un État moderne, d'une société moderne, c'est-à-dire d'un homo algérianus nouveau. La liberté, c'est la transformation permanente de l'homme, de l'histoire, de l'État, de la société. هذا هو. متى كنا أحرار ونحن نسمى إمازيغ. احنا دائما قاومنا من أجل التحرير، لكن دائما حينما نصل إلى مستوى الحرية نتنازل عن حريتنا، إما الاستعمار أو الاستبداد. والاستعمار والاستبداد وجهان لعملة واحدة. الوطن، التاريخ، الإنسان، الكرامة الإنسانية تتلخص في كلمة واحدة، هي الحرية، وهي التي تحدد العقل، هي التي تحدد الإرادة، هي التي تحدد التطور، هي التي تصنع التاريخ، تاريخ المستقبل. حان الوقت أن لا نتحدث كثيرا عن الماضي، بل نتحدث عن كيف نصنع تاريخ المستقبل. Comment doit-on ensemble
forger l'histoire de demain. وربي يوفق ان شاء الله، وسلم لي على خوتنا في تيزي وزو، ومن خلال تيزي وزو سلم لي على كل الجزائر. ما تنساش بجايه، وما تنساش الجاليه الجزائريه في الخارج، كل الجزائريين كل بخير. Le rôle justement, le rôle joué par notre diaspora, il a qu'un. S'il n'y avait pas eu un moment de notre histoire, la fédération, ce qu'on appelle la 7e wilaya، mais فيها رؤيه انه قلصت الدور تاع الجزائريين. لا فيديراسيون اللي فعلنا الانترناسيونال بكري ما كانتش فقط في فرنسا، كانت في اوروبا، كانت في كثير من البلدان في العالم. اليوم الشتات لا دياسبورا تاع الجزائر مفخره لنا، وعلينا ان نتعلم من خلال هذا الشتات اللي موجود في العالم كله. علينا ان نتعلم من خلالهم تجارب الامم. عندنا الحريه، عندنا العدل، عندنا العلم، وعندنا تجارب الامم. الانسان اللي ما يناضلش من اجل الحريه، من اجل تحقيق مبدا العدل، وما ياخذش بعين الاعتبار اساس العلم واساس تجارب الامم، مانيش عارف انا كيفاش يصنع من نفسه امه، كيفاش يصنع من نفسه يعني دوله او شعب او مجتمع الى اخره. الحريه، العدل، العلم، تجارب الامم. ولنتواضع امام البشريه، نتواضعوا شويه. احنا رانا متخلفين تخلف عظيم في عمر 25 قرن. علينا ان نتواضع، نتعلم من العلم، نتعلم من تجارب الامم، ونناضل من اجل الحريه، لان الوطن هو الحريه. الحريه هي الوطن، والوطن هو الحريه. ومع ذلك فكلها امور ثانويه، ونركز على الاساسيات ونخلي الامور الثانويه تروح في بعضها. استاذ مالا كلمه اخيره على بالي بدي يا ولد الكلمه الاخيره تجيب لي 2 كيلوات نتاع جيب لي شوف ريت ثلاثه زيت قرنينه والقرنينه والعسل والكرموس هادو كاع. جيب لي كرموس. سمعتني ولا؟ عطينا لي 4 فوندمون، لي 4 فوندمون جيب لنا هادو بلاصتهم. شويه كرموس من تيسي ولا من بويره ومن بشايه في قايات، شويه زيت زيتون. وراك متفائل يا رجل؟ هذا المفروض ما تسالنيش السؤال هذا. لا نسالك، وعلى بالي قالوا لي الاستاذ متفائل، وحبيت يعرفوا كامل الزملاء باللي مازال التفاؤل عندي. الامل عندي هو ما اصنعه بيدي، هو ما اصنعه بافكاري. L'espoir pour moi c'est ce que je fabrique par moi-même, par mon intelligence, je veux dire l'intelligence collective, par la volonté collective, la volonté de la puissance. سمح لي هنا دخلت في المصطلح ماهوش وقته باش نشرحوه يعني. لا فولونتي دو لا بويسونس اتسيتيرا. ولذلك انا املي كبير في المستقبل، وان كنت مهتما بالمستقبل pour reprendre un concept si cher à Winston Churchill. انا مهتم بالمستقبل واضحي من اجل المستقبل، لانني في ذلك المستقبل ساعيش. لا اريد ان اكون ماضويا. Je ne veux pas être un passéiste. Je veux être un homme du 21e siècle. ان شاء الله يا رب. شكرا، ميرسي بوكو. وان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي يخرج طابو كاع، ان شاء الله يخرج المعتقلين. وتحياتي كبيره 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 للامير ديزل، ديما عقابهم، ديما عقابهم امير ديزل، ديما عقابهم. وانا خاطر كبايه ديما عقابهم، ربي يحفظهم. أنا كريم برك. والله اليوم هو يوم كريم طابو. اليوم 4 مارس هو يوم كريم طابو. هذا النظام الغبي، هذا النظام المستبد اللي أراد أن يحاكم رجلا بوزن أمة. كريم طابو ماهوش ملك عائلة كريم طابو ولا ملك منطقة القبائل، هو ملك لكل الجزائريين وملك للجزائر، ملك الشعب الجزائري. كريم طابو بريء، عنده تهمة واحدة هي حب الجزائر ونضاله من أجل الجزائر، وأنه مد حياته من أجل الجزائر. الناس اللي حاضرين اليوم في المحاكمة سواء داخل القاعة ولا خارج القاعة ولا غيرنا في الولايات، كلهم اليوم يناديوا بكريم طابو وحرية كريم طابو. كريم طابو ملفه فارغ. كانوا يخوفوا فينا ملفاتكم فيها عمالة للخارج، تمويل أجنبي، تخابر مع الخارج. هذه كل دهر فاشوش. اللي تخابر مع الخارج معروف، واللي دراهم من الخارج معروف، واللي يتعامل مع الخارج معروف، واللي عنده ممتلكات في الخارج معروف. كريم طابو ما عندوش ممتلكات في الخارج. في رمضان كي كانوا يقولوا لنا المنجل ما منجل،
قلنا لهم يا جماعه المنجل هذا لكن انتم اللي متورطين به، احنا نضاف هز يديك يبانوا ضلعك. احنا نمتلكوا في الجزائر وعايشين في الجزائر ونحبوا الجزائر ونناضلوا مع الجزائريين كل من اجل الجزائر الجديده. اللي سرقوا الجزائر معروفين، هم قاعدين يتحاكموا وغيرهم ما زالوا لبرا. اليوم هو يوم كريم طابو، نتمنى كما يتمنى كل الجزائريين انه القاضي كقاضي دار البيضاء، كقاضي بيرموند رايس، كوكيل جمهوريه سيدي محمد يحكم ضميره ويحكم القانون. الملف فارق ما فيه والو، فيه خطاب تاع خراطه واضح، الخطاب هذاك ما فيه حتى تهمه وما فيه حتى واقعات تدين كريم طابو. مكان كريم طابو هو مع غيره من الجزائريين والجزائريات في الداخل والخارج لبناء جزائر جديده. الرجل ظلموا النظام، ظلموه اتباع النظام، حرشوا عليه الذباب الالكتروني، حاولوا يشوهوه، ولكن الله عز وجل انتصر لكريم طابو. الحمد لله صوره رفعت في كل مكان، اسمه ينادى به في كل مكان. هذا النظام الغبي جاي يفرقنا زاد وحدنا، وراح نتوحدوا اكثر بعد خروج كريم طابو ان شاء الله تعالى. ان شاء الله. احنا الجزائريين اليوم امه واحده، الشعب الجزائري اليوم راه امه واحده باسلاميها وعلمانيها بوطنيها بشرقها بغربها بجنوبها بشمالها. ما عندناش عرقيات، عندنا شعب واحد امه واحده على قلب رجل واحد من اجل جزائر جديده، من اجل بناء جزائر جديده. اليوم هو يوم كريم طابو، ننتظروا الافراج عنه، نديوه للبيت ان شاء الله تعالى باه يرجع يبني معنا هذه الجزائر الجديده. الحريه لكريم طابو ان شاء الله. بارك الله فيك.